السيسي اللي قدام. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. كما تتشوفوا اليوم ان شاء الله غنشارك معكم هاد الجاكيطه، باقا زوينة ولكن باقا جديدة، باقا تلبس وكلشي. اشنو المشكل اللي فيها؟ غير هاد ال col ولا محوق، ما بقاش مقاد بحالو بحال هنايا. كما تتشوفوا هنا كيبان باقي مزيان، ولكن هاد البلايص ما كيبانوش مزيان. ها نتوما هنا البنات، وحتى في هاد البلاصة حتى هي كما تتشوفوا انا راني غلفتها بها الثوب، ولكن قلت علاش ما نشاركش معكم البنات. المهم صرت انا خيطت هاد الثوب غلفتها به من هنا، باقا ما كملتهاش البنات، قلت علاش ما نشاركش معكم. كما تتشوفوا هنا غادي نكمل هاد التغليفه بحال ما كان غلفت هادي كاملة، يعني كتجي زوينة البنات. شوفوا كيفاش كتبان، ما كتبقاش تبان راه هادي باينة بحال هكا محوقه ولا هادي محيه، ما كتبقاش، كتبقى باينة هادي، كتجي مزيانه. هانتوما البنات هنا كيفاش جات، كتجي مزيانه زوينة، يعني كتبان نقية، ما كتبقاش يبان في هذاك كتبان بحال مسخه من هذيك البلاصة. وهنا البنات عندي هاد هنا غنجي لهاد الجهة حتى هي غادا نغلفها بحال هكا، واخا باقي عندي هاد الطرف بحال هكا هذا ديال هاد قطعته من هنا، حيدت منه الطرف ديال ال col صايبته، ولكن هاد الطرف اللي باقي ليا غادا نغلف به هاد الجهة هنا حتى هي غادي نغطيها، ما غتبقاش باينة، غتولي بحال هاد الشكل، بحال هاد اللون، بحال هاد اللون. ولكن غناخذ العبارة البنات عاد غنقطع، حتى كنعبر بحال هكا، غناخذ العبار ديال ال col حتى هنا كما تتشوفوا، غناخذ بحال هكا العبار ديال الباندا بحال هكا، غناخذ العبار بحال هكا وغادي نقيس عليها كاملة، نقيس كاملة في هنا كما تتشوفوا هنا البنات، باش ما تبان ديك الخياطة تبان ديزا مقاده، ما بايناش راها. هانتوما البنات هنا، ولكن غنقطع انا غادي غير نوريكم هنايا، واخا هكاك انا غنقطع من الثوب، غنخليه غير ورقة واحدة، ما غنخليوش ورقة بجوج باش تجينا شغليطه. هنا البنات دابا غادي نكمل هاد الجهة ديال ال col، وعاده غنرجع لهاد الباندا هنايا. خليكم معايا البنات. هنا البنات غنكمل هاد الباندا، هاد ال col هو الاول، عادة غنكملو في الخياطة ونرجع نصايب معكم هاد الباندا البنات. خليكم معايا. كما تتشوفوا هذه البره البنات، شوفونا واش كتبان لكم العين ديالها غير صغيرة، المهم ديال الثوب رقيقه بزاف، ماشي هي داك البره الغليظة، لا. هاد الخيط البنات بيض، واخا ديرها انا بيض راه ما غاديش نبين الخياطة، غنخيطها، ولكن الخيط راه ما غاديش نخليه يبان. كما تتشوفوا البنات بحال هكا كيفاش كنخدم بحال هكا، غنضرب هاد الضربة بحال هكا وغنرجع ناخذ الثوب بحال هكا البنات. غنتم غادية نقرب الضربة، واخا كنبعد شوية في الثوب من هنا، ولكن مني كنخدم بحال هكا كنبغي من البرا من جهة الثوب اللي باينة كنقرب الضربة. كما تتشوفوا البنات هنا هذه ها هي العين دوزتها من هنايا، دابا غنرجع نضرب ضربه حداها. هانتوما البنات ما كتجيش باينة، كتجي بحال مخيطه بالماكينه، واخا هي غير باليد. هانتوما البنات كما تتشوفوا هنا كنبغي غادية مقاداها، كنقاد فيها، وكان انا ما منشبهها ما حتى شي حاجة، لانك واخده القياس. يمكن لكم البنات نتوما تاخذوا تنشبوها بالخيط كما تتشوفوا، واخا غادي نوريكم بحال هكا كنشبوها بحال هكا باش تبقى انا المسافة قد هنا قد هنا. انا لا، انا واخديت القياس غير بوحدي، عرفت القياس ديالها صافي، ما غتجينا ما هنا فيها لا طيات لا حتى شي حاجة، غتجي مقاده البنات كما تتشوفوا. هنا البنات غنبقى غادية بحال هكا، ما تبقاش داك ما تجينيش راها ما بايناش. هانتوما البنات هنا ما بايناش الخياطة، ما كتبان لا خياطة لا حتى شي حاجة، كتبان لك بحال مخيطه باليد، بحال مخيطه بالماكينه البنات. انا راه اصلا كنخيط باليد كما تتشوفوا. ولكن الضربة كتكون قريبه باش ما تبانش، راها ما يبانش لينا الخيط نهائيا، ما تيبانش الخيط الا قربنا الضربة كتبان الخيط راه دايز ميت مع الخدمة. هانتوما البنات كما تتشوفوا. كما تتشوفوا البنات هنا بعد ما خديت القياس ديال هاد الباندا هنا، شوفوا هنا القياس شحال، حيت انا غنخدم غير من هنا لهنا. بعد ما خديت القياس هنا البنات انا راه عبرته بحال هكا، ولكن ها هو انا غادي نقطع دابا بالمقص كما تتشوفوا. راه كتصور لا هادشي شحال البرد وشاده معايا. ها نتوما البنات كما تتشوفوا هنا كنبقى نقطع بالمقص بحال هكا باش تجيني الباندا مقاده غادي، وكناخذ في القياس بلاتي. ها نتوما البنات بعد من هنا الصور باش نبقى شوية خا صافي. بديتي نقصي صافي. هانتوما البنات هنا بعد ما كملت هاد ال col هنا، هانتوما كيفاش جا، بمعنى ما بايناش الخياطة، هاد الخيط غير ديال غير مسرب من هاد الثوب حيت ما مسورجيش. هانتوما البنات كما تشوفوا كتبان لك خياطة دايزه ميته ما كتبانش، كيبان بحال الثوب منو. هانتوما هنايا كيفاش اللون. المهم انا غنغطي بحال هكا، غنشدد الباندا غنديرها غنخدمها بحال هكا، ولكن غنخلي هنا، شوفوا شحال خليت في هاد البلاصة باش نطوي، وخليت هنا باش نطوي. وهنا البنات كما تتشوفوا غادا نشد البره بحال هكا. البرة كما تتشوفوا البنات هنا نخليها هنا، راه قد هنا قد هنا نخليها، ولكن غناخذ البرة بحال هكا. كنت مركبة الخيط هنا البنات، غناخذ الابره بحال هكا وغنخدم به هي الاولى باش نتم غادي كنخدم والبرة ما كتخرج الخيط، حيت هذا اللون شوفوا كيفاش داير اللون ديالها. وهنا بالبيض الا خرجنا الخيط البنات كما تشوفوا، الا خرجنا الخيط هنا بالبيض غادي يبان. اللهم بحال هكا غنتم غادا خدامه كما تشوفوا هنا. حتى البنات الا درنا هاد خدمنا بحال هاد الباندا اللي ركبنا هنا غتولي ما غتبقاش باينة هذه بوحدها في هاد اللون والاخرى في هاد اللون. المهم هذه غادي تبان بحال الشكل ديال ال col. هنا البنات انا دايرة الخيط طويل شوية، هذاك الشيء علاش داكشي البرا ملي كنجبد بحال هكا الخيط كتبقى غادية، حقاش الخيط دايرة طويل ما دايرهش قصير باش دغيا كنشد البرا شاده بحال هكا دغيا كتجبد. لا انا كنبقى. هانتوما البنات هنا كيفاش كتبان الخياطة بحال الثوب منه، ما كيبانش هذاك الشيء اللي لداخل كما تتشوفوا. هانتوما البنات هنا مني بعد ما كملت هاد الجهة بحال هكا غنجي لهاد النص بحال هكا باش ما يتسربش لينا، حيت هو ما مسورجش الطرف كاع، ما مسورجيه غير مخيطه بحال هكا غير طاويه. انا غنشديت هاد النص بحال هكا وطويته بحال ما هكا البنات كما تتشوفوا. انا غنطوي بحال هكا وما غاديش يبقى باين باش ما يتسربش، واخا تجي فيه واخا الثوب ما يتحال ولا شي حاجة، المهم ما يتسربش هاد الثوب، ما يتسربش لينا الخيط. هانتوما البنات كما تتشوفوا هنا واخا خرجت هاد الخيط بالبيض، ولكن هنا كيفاش غندير له ها هو واخا هكاك ما جاش باين. هنا البنات بعد ما غادي نتم غادي بحال هكا، غادي بحال هكا وغادي وكنطوي نفس القياس، نفس القياس ديال الطية باش ما تجيناش جهة طاويه منها اكثر والجهة الاخرى لا. وغنتم غادي بحال هكا ونخيط. واخا كنضرب ضربه. هانتوما البنات هنا بقى ليا غير شوية بحال هكا غنكملو، ولكن غدا بحال ما هكا على طريقه من هنا فاش ما بديت بحال هكا غادي وحدي في الثوب، لانك مسورجيش باش ما يتسربش لينا البنات. كما تتشوفوا شوفوا هنا كيفاش جات الخياطة، ما كتبانش البنات لانك ديزا الخياطة ميته. كما تتشوفوا هنا هانتوما هنا غادي نتني بحال هكا، نبقى غادية نتني البنات باش تبقى غادي الخدمة متقاده. هانتوما البنات هنا بعد ما غنكمل هنايا عاد غادي نخدم الجهة الاخرى حتى هي بحال ما هاد الخدمة البنات، ولكن كتم غادي الخدمة كتبقى ميته. هانتوما هنا البنات كنبقى غادا بحال هكا، واخا كنضرب الضربة شوية بعيدة، لا انا هكا كنرجع نعاود نرجع حدا الغرزه اللي درت، كنبقى نخدم حداها البنات. كما تتشوفوا هنا هانتوما البنات كتبان لك الخدمة راها ميته ماشي باينة، لا ما بايناش، كتبان لك بحال مخدومة بالماكينه البنات كما تتشوفوا. وهذا اللي باقي غادي نطويه لداخل. هانتوما البنات بعد ما كملت بحال هكا هادي غنشد هاد الثوب بحال هكا، بحال ما هكا البنات كما تتشوفوا، غنشد بحال هاد الثوب بحال هكا وماش ما يبقاش مبين. هانتوما البنات هنا كيفاش جات، يعني كجات مقاده، حيت هاد اللون اللي هنا كان هنايا. المهم راه مصوره في صوره مصغرة، واخا ما مصوره ماشي كاملة، مصوره غير النص. هانتوما هنا المهم هاد الباندا كانت بحال هاد الشكل ديال ال col، بحال هاد الشكل ديال ال col، ولكن انا درت ال col هنا غلفته بها الثوب، وغلفت جاكيطه ثاني هاد الباندا بها الثوب باش ما تبقاش غتولي هاد الباندا بحال ال col البنات. هنا كما تشوفوا.